عفوا، شكلك فات على مول مصرياتك كتار. Christmas season يعني. بدك 100 دولار ولا الفانوس السحري؟ لا اكيد الفانوس. انه فانوس؟ شو بدي فيها المية؟ شو ما تعمل؟ ما عرفت تعمل شيء. 200 دولار ولا الفانوس السحري؟ لا الفانوس. مأكد الفانوس؟ بدي ايه. 200 دولار. ايه شو يعني عادي. 300 دولار ولا فانوس السحري؟ لا كمان الفانوس. فانوس؟ ايه. حط ايدك على الفانوس. Okay. بعد ما عد 3 ثواني بتحكه، والامنية اللي بتتمنيها بدي احقق لك اياها. لا والله. جيت ولا جابك انت يعني هلا هالوقت. 1 2 3، حك الفانوس. بدنا امنية. بدي ال iPhone man شو؟ لا يا الله، على شرط بدك تكون عامل لي follow وتكرم عيونك احلى iPhone لجبلك. يا جماعة طلع عامل لي follow. 10 دقايق خليك هون ورح احقق لك حلمك، okay؟ و10 دقايق من الوقت فيت بوعدي. عن جد؟ ليك شو جبت لك من هون؟ لا هيدا الي؟ هذا لا. لا مش مع تليفون iPhone، بتستحق انك عامل لي follow وتابعني. عن جد؟ وانا ما فيني زعل متابعيني وخصوصا خلص انا بدي فل، بدي اعملها وعاملها. Thank you so much على ال iPhone والله، وانت اصلا احلى الاشخاص على التيك توك، وما تنسوا تعملوا follow. دكتور بيوتي.